بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ويدخلكم جنات تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي يوم لا يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا
إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي أجاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون وضرب الله مثلا للذين
إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ونجني صانت فرجها ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين وصدقت بكلمات ربها
سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم